أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال الله. من المؤمنين رجال ما شاء الله الله. ما شاء الله. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ما شاء الله. ما شاء الله. وما بدلوا تبديلا وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم الله الله ما شاء الله. إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا الله ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا ما شاء الله ما شاء الله. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم الله وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا ما شاء الله. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطعوها وكان الله على كل شيء قديرا بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون الله، ما شاء الله، ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله